السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم عملت معكم وصفات سهلة واقتصادية، باذنجان شطيطحة، بالدجاج، أو تحبي ديريها بال viande hachée، اللحم المفروم أو الدجاج المفروم. إن شاء الله تعجبكم وتجربوها ب sauce tomate. نروحوا مباشرة للوصفة والمقادير. أجمل ما قيل عن الله: لا تقلق وربك الله، ولا تحزن وأمرك بيد الله، إن الله من اختار لك هذا الطريق. سلام، راح نبدأ معكم الوصفة. راح نعمل معكم باذنجان، وصفة جديدة إن شاء الله ب sauce tomate، إن شاء الله تعجبكم. راح نشوفوا أول شيء sauce tomate. عندنا ثوم والرند، راح ندير الزيت، نخليهم يتقلاو معنا شويه. هكذا بعد ما يتقلى معنا راح ندير sauce tomate، يعني طوماطيش مرحيه، فلفل عكري، الكمون، الملح. هكذا نقص لهم النار ونخليهم يطيبوا معنا مليح. نديرو فلفل اسود هكا، من بعد نرجعوا لها هكا. بعد ما تقلى نديرو لها، نرقوها بالماء. هذه هي صوص طوماط. راح نديرو لكم كيما قلت لكم باذنجان مثوم ولا شطيطحه باذنجان. عندنا الدجاج، عندنا الخردل، عندنا المعدنوس، عندنا الفلفل الكحل، عندنا الزنجبيل. وهنا راني دايره الباذنجان غليته كما راكم تشوفوا، وطحنته يعني ربصته فقط، والملح هكذا، ونخلطو مع الدجاج. تحبي ديري بال viande hachée ديري viande hachée اللي عندك. هكذا نديروهم boulettes. ما تنساوش الثوم، 4 فصوص ثوم. هكذا خلطوا جيدا. هكذا زدت لها ثوم ودرت لها الكمون والملح و la chapelure والجبن. الجبن اضافه، اذا ما عندكش ما ديريش، واش عندك في الدار ماشي شرط. هكذا هكذا نديرهم boulettes، نحطهم في la chapelure باش نقلوهم هكذا. من بعد نديروهم في الصوص تاع الطوماط. تحبي ديريهم مباشرة في sauce tomate ديريهم، تحبي تقليهم انا راح نقليهم بعد نديرهم في sauce tomate هكذا. ان ان شاء الله تعجبكم الفكرة. باذنجان ونقليه مباشرة، هكذا نديرو يتقلى معنا. نفصلو النار. هكذا ونقلبهم. بعد ما يتحمروا معنا نحيهم نشوفوهم في الطبق. هذه هي الصوص، راح ندير فيها هذوك الكريات، تحبوا ترجعوهم تحبوا تخلوهم هكذا. نقطعوا لهم المعدنوس. نخلوهم على نار قليله، ياخذوا شوية 10 دقائق ولا 3 دقائق، وتقدميهم في طبق التقديم. هذه ان شاء الله تعجبكم وتجربوها بالباذنجان، ما تبانش معكم باذنجان شطيطحه باذنجان ولا بال sauce tomate. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. ما تنساوش تعملونا اشتراك و j'aime و partage. سلام، وصفه اخرى ان شاء الله.